نقول لكم واحد الحقيقة اللي قليل منكم اللي كيعرفها. اغلب الزيوت اللي كيديروا بها المساج في بعض المراكز كتضر الكبد والجسم مع الوقت، وهذا الشيء بالضبط علاش في المركز ديالنا مستحيل نخدموا بزيت البارافين. زيت البارافين هو واحد الزيت معدني اللي كيتستخرج من البترول، هو زيت رخيص عديم اللون والرائحه، وكيتستعمل بزاف في منتجات التجميل اللي رخيصة والمساجات الغير احترافية، حيت كيكون سهل وما كيتشربش بزربه. حيت الصحة ديالك ماشي لعبه، والمساج عندي ماشي مجرد احساس زوين، هو راحة وعلاج وعناية بالجسم كله. كل خدمة عندي عندها بروتوكول بزيوت طبيعية 100% مختاره وحده بوحده، زيوت اللي مركزه امنه وفعاله وبدون اي اضافات كيميائية. بهذه الطريقة كتخدمي الجسم ديالك، كتحيدي الالم وكترجعي مرتاحة، وانتي متاكدة انك في ايدي خبيرة كتحمي الصحة ديالك قبل كل شيء. وهاد الجودة هي اللي خلات بزاف ديال الزبونات يوثقوا فيا ويرجعوا ديما.